ليش ضاربه للزلمه؟ أنا ما ضربته للزلمة، نحن رفقات وبنمزح هيك عطول حضرة المحقق. انتو لو عطول بتمزحوا هيك كان حدا مات فيكم من زمان. صح انتو رفقة وبتمزحوا هيك؟ لا سيادة. ما سمعنا. لا سيادة المحقق. علي صوتك شوي. أنا ما بعرفه. حضرة المحقق انت فهمان الموضوع غلط، مش بابا اللي ضربه بهالطريقة، هني كانوا عم يمزحوا اني رفقة من زمان، فالناس فكرت الموضوع جدي، ففاتت الناس وبيناتهم وتدخلت وهيك وصار حالة فوضى يعني. فمش بابا اللي ضربه هيك، الزلمة رفيق بابا من شي 30 سنة. صح عمو ابو فلان؟ معلوم بعرفه، صاحبنا من زمان. ايه والله. رفعت الجلسة. الحمد لله على السلامة. لا عم بحكي مع الشباب. انتو يعطيكم العافية. يلا الحمد لله على لا السلامة. عم بحكي مع الشباب. اما انت يا ابو فادي رح تضل عنا بالحجز. شو؟ مسك حالك يا فادي زلمي انت. شو؟ مثل ما سمعتوا، ابو فادي عليه حق عام ولازم ينسجن يومين. يلا تفضل معي. فادي كون مثل ما ربيتك، دير بالك على امك وعلى فوفي بغيابي يا فادي. وطز طز لا عادي. كله فداك يا كسيحة، كله فداك.